قدس. هكذا هي الصرخات، صيحات لن تتوقف من أجلها، وصراع يستمر حولها. قدس السلام، أولى القبلتين لدى المسلمين، التي جمعت الأديان السماوية كلها في مكان واحد. زهرة المدائن التي بقيت رائحة عطرها تفوح ببلاد الشام رغم الألم والمرارة. بهية المساكن التي تروي حجارتها تاريخا طويل ومعارك لا تنتهي. تحتضن المساجد والكنائس لتقول للعالم أنا القدس وإنكم إلي لعائدون. قدس الإسراء والمعراج، وفيها رائحة الرسول. يا قدس يا مدينة الصلاة، وطن السلام. تتوسط مدينة القدس الأراضي الفلسطينية لتكون هي قلبها النابض للأبد. كيف لا ومدينة القدس تملك تاريخا عريقا كتب فيه الكثير من القصص والروايات، وتغير منها موازين القوة في العالم على مدار السنين. القدس تملك تاريخا يعود لأكثر من 4000 سنة، وتعتبر من بين أقدم المدن في التاريخ، ولعل لأسمائها الكثيرة التي مرت عليها عبر التاريخ الطويل أكبر شاهد على مدى العمق التاريخي لها. ووفق الوثائق المؤكدة والأحداث المدونة، فإن سكان القدس الأصليون هم قبيلة اليابوسيين، وهم أحد البطون الكنعانية العربية. سكنوا فيها تقريبا في العام 2500 قبل الميلاد، وأطلق عليها حينها اسم يابوس، ومع أواخر القرن أطلق عليها اسم أورساليم، والذي يعني مدينة السلام أو مدينة الإله ساليم، وهو الاسم الذي اشتق منه كلمة أورشليم. في القرن السادس عشر قبل الميلاد خضعت القدس للنفوذ الفرعوني، وقد تعرضت حينها للعديد من الغزوات، حتى سيطر عليها النبي داود في العام 1000 قبل الميلاد، وأسماها مدينة داود، كما شيد فيها قصر والعديد من الحصون، ليدوم حكمه فيها ل40 عاما، وخلفه من بعده ابنه سليمان الذي حكمها 33 عاما. لكن في العام 586 تمكن الملك البابلي نبوخذ نصر الثاني من هزيمة آخر ملوك اليهود، وهو صدقيا بن يوشيا، ليحكم بذلك سيطرته على القدس ويأخذ اليهود أسرى إلى بابل. ومرة أخرى كانت القدس على موعد مع غزو جديد، حيث استولى الإسكندر الأكبر على كامل فلسطين عام 333 قبل الميلاد، وبما فيها مدينة القدس، واستمر من بعده خلفائه بحكم المنطقة بالكامل، حتى سقطت بيد قائد الجيش الروماني بومبيجي، وذلك عام 63 قبل الميلاد، معلنا بذلك ضمها للإمبراطورية الرومانية. وفي العام 326 ميلادي كانت المدينة على موعد مفصلي، فقد أعلن الإمبراطور قسطنطين الأول أن ديانة الإمبراطورية هي المسيحية، وبنيت في القدس كنيسة القيامة لتكون وجهة للمسيحيين من كل أنحاء العالم. بعد ذلك بأعوام انقسمت الإمبراطورية، ما مكن الفرس من احتلالها عام 614، لكن الرومان عادوا إليها عام 628 ميلادية. في العام 621 ميلادي عاشت المدينة حدثا تاريخيا، فقد زارها الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، إذ أسري به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم عرج به إلى السماوات العلى، وقد باتت هي أول قبلة للمسلمين، ما وضع لها مكانة خاصة لدى المسلمين عامة، وباتت ثالث أقدس الأماكن لديهم. وفي العام 636 ميلادي دخلها المسلمون فاتحين، وذلك في عهد الخليفة عمر بن الخطاب، حيث انتصر المسلمون بقيادة أبي عبيد بن الجراح، وسلم البطريرك سوفرينيوس مفاتيح المدينة للخليفة، الذي كتب معهم العهدة العمورية، وهي وثيقة تنص على منح المسيحيين الحرية الدينية مقابل الجزية، وغير اسمها من إيلياء إلى القدس، ومنع اليهود من مساكنة المسلمين فيها. تمتعت بعدها القدس بطابعها الإسلامي الخالص، فقد تناوب على حكمها الأمويون والعباسيون، وشهدت نهضة علمية وعمرانية، وشيد فيها مسجد قبة الصخرة الذي بناه عبد الملك بن مروان، لكنها وبحلول عام 1099 سقطت بيد الصليبيين جراء الصراعات بين السلاجقة والفاطميين،
فقتل الصليبيون أكثر من 70,000 مسلم فيها، وانتهكوا المقدسات الإسلامية وأخضعوها لحكمهم، حتى تمكن صلاح الدين الأيوبي من استعادتها في العام 1187 في معركة حطين التاريخية. لكن الصليبيين عادوا إليها من جديد عقب وفاة صلاح الدين، وظلت بأيدي الصليبيين 11 عاماً، إلى أن استردها الملك الصالح نجم الدين أيوب عام 1244 ميلادي، ثم تعرضت للغزو المغولي في ذات العام، إلا أن المماليك تمكنوا من السيطرة عليها عام 1259، وذلك في معركة عين جالوت، وبقيت تحت حكمهم حتى العام 1615، حيث دخلت الجيوش العثمانية لفلسطين بعدما هزمت المماليك في معركة مرج دابق، واستمر حكمهم فيها لأكثر من 200 عام، حتى هزمت الدولة العثمانية في الحرب العالمية الأولى، وسقطت القدس بيد الجيش البريطاني عام 1917. ودخلت المدينة مرحلة جديدة، حيث ارتفعت أعداد المهاجرين اليهود إليها، وسهلت بريطانيا تلك العمليات بعد إطلاق وعد بلفور عام 1917 القائم على أساس إنشاء دولة لليهود في الأراضي الفلسطينية، وهو ما حدث عام 1948، حيث أعلنت بريطانيا إنهاء الانتداب على فلسطين. واستغلت العصابات اليهودية ذلك الفراغ سريعا بمساعدة بريطانيا لتسيطر على مناطق واسعة من فلسطين، من بينها الشق الغربي لمدينة القدس، وأعلنت قيام دولة إسرائيل وعاصمتها القدس الغربية، وبقيت القدس الشرقية التي تضم المقدسات الإسلامية تحت السيادة الأردنية حتى هزيمة عام 1967، والتي أسفرت في النهاية عن سيطرة إسرائيل على الجزء الشرقي من المدينة، لتحكم بذلك قبضتها على مدينة القدس بالكامل. بهية المساكن. بعيداً عن سرد الأحداث والمراحل التي مرت فيها القدس عبر السنين، تعالوا لنغوص الآن في تاريخها الحاضر حتى اليوم. فإن مدينة القدس تضم العديد من المعالم التاريخية، وأغلبها يقع ضمن البلدة القديمة، أهمها المسجد الأقصى الذي يعتبر من أكبر مساجد العالم، وهو أحد المساجد الثلاثة الذي يشد المسلمون الرحال إليها، فهو أولى القبلتين في الإسلام، يقع داخل البلدة القديمة بالقدس، وهو تحديداً كامل المنطقة المسورة، ويطلق ذلك الاسم على كل ما هو داخل السور، وليس قبة الصخرة كما يعتقد البعض. تصل مساحة المسجد لما يقارب 144 ألف متر مربع، تشمل قبة الصخرة والمسجد القبلي، ومعهم المصلى المرواني ومصلى باب الرحمة، بالإضافة لأكثر من 200 معلم تاريخي، تقع كلها على هضبة صغيرة تسمى هضبة موريا، وأعلى نقطة فيها تقع بقلب المسجد. ولعل أبرز ما في المسجد وأكثرها شهرة قبة الصخرة أو مسجد قبة الصخرة، والذي شيده الخليفة عبد الملك بن مروان في العصر الأموي، وكان هدفه أن يحوي المسلمين الفارين من البرد، وليكون أيضا مزارا لحجاج بيت الله الحرام خلال رحلتهم. تقع في الجزء الجنوبي من المسجد الأقصى، وتعتبر القبة أقدم أثر إسلامي في تاريخ العمارة الإسلامية، ويبلغ طولها حوالي 56 قدم وعرضها 42 قدم، أما قطرها فيبلغ 20.44 مترا. وثاني المعالم البارزة في القدس هي كنيسة القيامة، والتي تقع أيضا داخل السور، وقد بنتها القديسة هيلانا، وهي والدة الإمبراطور قسطنطين الأول، وتعتبر من بين أقدم 3 كنائس في العالم، كما أنها رمز للوجود المسيحي العربي والشرقي، أو ما يسمى الأرثوذكس، وهي الكنيسة التي تجمع 3 طوائف هم الرومان الكاثوليك والروم الأرثوذكس، ومعهم الأرمن الأرثوذكس. وما لا يعرفه العالم أن مفاتيح الكنيسة تحتفظ بها عائلة مقدسية مسلمة، وذلك منذ العهد العثماني وحتى اليوم، بسبب الخلافات التي وقعت بين الطوائف المسيحية حول حق الاحتفاظ بالمفتاح، وانتهى الخلاف بذلك الحل. كما يوجد في القدس حائط البراق، وهو حائط يحيط بالجهة الغربية للمسجد الأقصى، ويطلق عليه اليهود اسم حائط المبكى لاعتقادهم أنه من بقايا هيكلهم الضائع. أما عن سبب تسميته بحائط البراق فتعود لحادثة الإسراء والمعراج، حيث ربط الرسول دابة البراق بالقرب منه ليطلق عليه ذلك الاسم. كما أن سور المدينة القديمة بحد ذاته يعتبر معلما،
حيث يضم 15 بابا، أكبرها باب العامود، ومن أشهرها أيضا باب المغاربة وباب الأسباط. كل تلك المعالم تثبت للعالم مرة واثنتين أن للقدس تاريخ طويل لن يمحى أبدا، وسيبقى شاهدا على صمود أهلها على مدار آلاف السنين، وهو ما أثبت منذ الاحتلال الإسرائيلي لها، حيث كانت دائما شعلة الانتفاضات والثورات، وبقيت خط الدفاع الأول عن فلسطين للأبد، لتبقى هي القدس التي باركها الرسول وجمعت الأديان كلها، وباتت محبوبة الجميع بجمالها وتاريخها العريق.